لو كنا متقابلين قبل شهر ما كنت اعترفت لك، ما كنت رح اقول لك هالحقيقة، بس أنا ما عدت مراد تبع زمان أبدا. وشو تغير بهالشهر؟ أوه شغلات كثيرة، بس لا تسأليني. رح تضلي حبيبتي على طول. خاطرك. مراد. مساء الخير أخونا، إذا حابب تسهر الليلة خود شوف وقرر. سامي شو صار؟ ما في شي، خليكي قاعدة. مليت، خلينا نمشي. مراد. لا تروحي. ماني رايحة، عم اسحب ايدي. بترجاكي خليكي. أنا من الأول قلت لك ما فيني ضل الصبح. نامي عندي. ما فيني نام ببيت حدا إذا بتريد. اعتبريني وكأني مالي موجود هون. تخيليني مالي نايم جنبك. قوليلي عفيت عنك مراد. عفيت عنك مراد. قوليلي عفيت عنك. أنا عفيت عنك. عفيت عنك. عفيت عنك. بابا، بابا مسافر؟ بابا، شفت ضوء غرفتك شعل فجبت لك شاي. يسلموا ايديك. خير ابني، ناوي تسافر؟ عم بتفرج عليهم. تفضلي قعدي. أنا ماني جاي أقعد، أنا رايحة أنام. تصبح على خير. وانت بخير. ماشي رح تعمل.